سجلت. طبعا ملي كتخدم راك كتلقى. مشيت سجلت عند استوديو غازي ولا تبكي وهي الميمه، والحمد لله كانت، عرفتي لا عاودت لك كي درت سجلت ديك الاغنيه، انا ما كنتش حافظاها. عاودي الجمهور ديالك. دابا انا مشيت على باش نسجل طلق الحمام يطير، version الحقيقيه، الكلام الاصلي ديالها. كنت خديته عند محمد الصوبه، كنوجه ليه تحية من هذا المنبر. ومشيت كنت قلت لغازي، قال لي غازي جيتي نديرو جوج dièses، قلت له راه عندي واحد mais انا ما حافظاهاش. ما نعش حتى دارت ديك 3 ديال الليل، مشيت l'hôtel حفظت الكلام، جيت الصباح ما عجبتني اغنيه. انا من النوع اللي ملي كتعجبني حاجة كنعطي فيها، والحمد لله تحت اغنية لقات نجاح كبير في الجالية المغربية برا في المغرب، الحمد لله دارت، وهذا ما كان. هادشي اللي كاين. هادشي اللي وطلق كان. الحمام يطير عاودتيها بطريقتك الخاصه. لا، هي نفس اللحن، نفس كل شيء، ولكن الكلام الاصلي ديالها، القلب ديالها هو اللي خرجت انا. الزين يبغي الخنات، الفيلا والطوموبيلات، وانت غير مكمل ما عندك حتى فين تبات. كي جاتك يا هشام؟ donc غير طلق الحمام يطير ما تقدرش عليك. واخا عطينا مقطع عافاك من ديك الاغنية اللي مشيتي ما عولاش باش تسجليها وسجلتيها، الله يعطيك الصحة. ولا تبكي وهي الميمة، ولا تبكي ولا تسيلي دمعات، هذا حالي وانا يا ذي ما هشام، هذا حالي وكل يوم فين نبات. والله الا صوت رائع. الله يكبر فيك. والله الا هشام. صوت الله رائع. يخطيك. قسما بالله. الله يحفظك. هذه شهادة في حقك، وانا اشتغلت معايا في العديد من المهرجانات، شفت التفاعل ديال الجمهور معاك، برافو عليك. اكرام، اشنو كطمح في المجال الفني؟ ان شاء الله بغيت نولي شي حاجة ان شاء الله كبيرة في الميدان الفني، لانه نستاهل. ماشي كنشكر راسي ولا غرور، لا. هذا بالعكس. الصوت، هذا الصوت وحقيقة هذا الشيء اللي كنقول بشهادة ناس كبار، بشهادة الجميع كيقولوا. حتى العديد من الفنانين تلاقيتي بهم. الحمد لله. شهدوا كاين ليك بعد. تبارك الله، حنا الفنانة ديالنا المغاربة تبارك الله متواضعين، زوينين، لا التصرفات ديالهم زوينين الحمد لله، وكنبقاو ديما مغاربه. وان شاء الله نولي شي حاجة ان شاء الله كبيرة في المستقبل، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظن المغاربة. شحال من عام وانت باش بديتي في ال domaine في الفن الشعبي؟ في الفن الشعبي انا كنت كنغني ملي كنت صغيرة هشام، ملي كنت صغيرة وانا كنغني، mais ما كانش. كيفاش دمجتي ما بين القراية والغناء؟ ما كنتش كان يعني الحماق ديالك هو الغناء. هو الغناء. والوالدين ديالك؟ لا، ما كانش باغي الاب ما كانش ديالي، باغي ما كانش الغناء. باغي نهائيا، ما كان ضد الفكره، لانه صافي حنا درنا 15 16 خصنا نتزوجوا نمشيو في حالاتنا، وانا كنت ضد ديك الفكره، كنقول له راه الا زوجتوني غادا نهرب ليكم وغادا نمشي للمدينة وغادا نغني. وفي التالي صافي راه قنعتهم وراه الحمد لله. المجال الفني. صافي دابا راه ولا كيمشي معايا بابا، الا كان شي حاجة ما كانش خدام كيمشي معايا، كيعجبو الحال.